تونس ما ربحتش في اول مباراة ليها في كاس افريقيا عندنا 13 سنه. اخر مباراة ربحناها كاول مباراة في كاس افريقيا لعبناه كانت في 2013 contre الجزائر، وقتها سامي ترابلسي. اليوم سامي ترابلسي يرجع ويهزنا ويربح اول مباراة ليه في كاس افريقيا في المغرب 2025. الحمد لله الرقم هذايا الخايب اليوم نحيناه وانتصرنا contre اوغندا، انتصار نتيجة واداء 3-1، مباراة ممتازة للمنتخب التونسي، رجعت فينا الروح الحمد لله. مباراة كانت رائعة من النواحي اللي تحب عليها الكل، لعبنا ورينا كورة، ماركينا بونتوات مزيانين، دافعنا وقت لازم ندافعوا. 3-1 مباراة ممتازة خلتنا نكونوا احنا الاولى قبل حتى نيجيريا بفارق الاهداف، وهذه هي البداية الطيبة اللي نلوجوا عليها. مازالت لنا المباراة الثانية contre نيجيريا نهار السبت 9 متاع الليل، لازمتنا نلعبوا كيما مستانسين نلعبوا، ما عادش نخافوا من حتى منتخب، راهو عندنا ما شاء الله جوارات طيارة، حنبعل، العاشوري، الياس سعد، مستوري، نجموا نربحوا، والله نجموا نربحوا كي نحطوا ساقينا في القاعة ونكوروا نربحوا. ان شاء الله المباراة القادمة نربحوا فيها، والمباراة الثالثة contre تنزانيا نربحوا ونتعداو الوالا، ديما نتعداو الوالا خير في الادوار القادمة.